أريدك أن تنتدب من تثق به لحمل هذه المؤن وبعض المال وتوزيعه على أهل هذه البيوت المذكورة هنا. بينهم المرأة التي... أجل. وأريد ممن يذهب إلى بيتها بالمال والمؤن أن يرصد البيت ومن فيه غيرها. سأذهب أنا بنفسي. كن حذرا. لكن ما سبب اهتمام الأمير بأمرها؟ أعني أخشى أن الاتصال بها قد يكشف ما ظل خافيا وغامضا حتى الآن. افعل ثم اسأل إن أردت الجواب. سأحضر المال. المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. وغير المسلم؟ غير المسلم إن لم يبادر بالقتال أو العداء تأتيه بالتي هي أحسن. هل أشغله؟ أبدا، أنا سعيد بمجيئك معي. أردت أن أستعيد أجواء الجامعة بانتظار الفصل القادم. معك حق، هيا بنا. هيا. حسام، الحمد لله على سلامتك. على سلامتك. سمعت بما حدث لك. كان كابوسا وانتهى. هل تعتقد أن كابوسا ينتهي بمثل هذه البساطة؟ وكل هذا الذي يجري من حولنا. لدي محاضرة، أترككما معا. لنجلس في الحديقة. لا أعرف، حاولت ولكنها ظلت متكتمة ومنغلقة، فاحترمت صمتها، ولكنني أشفق عليها مما في نفسها. ستتعايش مع وضعها، لا تقلقي. لابد أن هناك شيء ما يقلقها وتخفيه. أستاذ رشيد، بت أحبها وأخاف عليها فعلا. وهي ترتاح لك كثيرا يا وداد، صدقيني. المهم، هل أكدت على الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم؟ نعم، وعلى الدكتور جواد لبيب. حسنا يا وداد، لنا اجتماع آخر في المساء. قد لا أكون هنا. لا بأس. اسمع، إما أن أذهب معك إلى بيتكم أتغدى معك، أو تذهب معي إلى بيتنا تتغدى معي. لن أتركك. كان هنالك مطعم أحب أن أذهب إليه، ولكن خسارة، فقد أقفل. المطعم الذي تعرض إلى الاعتداء. ها قد وصلتك الأخبار بسرعة. هذا الموضوع يهمني. من أي ناحية؟ نتحدث على الطعام. هيا تفضل. لن أتراجع عن فكرة البيع، سأبقيه مفتوحا حتى يأتي النصيب. نحتاج إلى يوم أو يومين لإعداد اللازم وإحضار المواد اللازمة. نستطيع أن نفعل ذلك من اليوم. وهذا هو محور الحديث. تفضلا، الغداء جاهز. هيا تفضل. ولكن أنا ننتظر الدكتور جواد. قال أنه سيتأخر قليلا. تفضل. دكتور، أتذكر الشخص الغريب الذي يحوم حولك منذ أيام؟ ما به؟ التقاني اليوم وكان يبحث عن عادل نجم الدين ويلح بالسؤال عنه. الله أعلم ماذا يريد منه. أحببت أن أخبرك. بالإذن. مرحبا. لا سلام على الطعام، سأموت من الجوع. لم نراك منذ أيام المدرسة. أهلا بشرى، أخوك حسام سافر وقطع ما بيننا. تفضل. شكرا. هل سمعتم آخر الأخبار؟ أية أخبار؟ لم نعد قادرين على ملاحقتها. شريط منسوب لأبي مصعب الزرقاوي وبصوته بأن إصابته هينة وعولج منها، وأنه يقود العمليات في بلاد الرافدين. سمعت،
وفي دوامة الأنباء المتضاربة تضيع الحقيقة. إذن ماذا تقول فيما يدور في العراق؟ من حيث المبدأ والذي لا أحيد عنه ولا أتنكر له، أنا ضد أي احتلال لأي بلد عربي أو إسلامي، وضد قهر شعبه. بل أني إنسانيا ضد أي احتلال لأي بلد في العالم، وضد قهر أي شعب. مقاومة الاحتلال حق مشروع لكل شعب، حق للشعب الفلسطيني في مقاومة الاحتلال الإسرائيلي في بلاده، وحق للشعب اللبناني بإخراج الإسرائيليين من بقية الجنوب في مزارع شبعة بعد أن أخرجتهم المقاومة الباسلة في جنوب لبنان، وأيضا حق العراقيين في محاربة الاحتلال الأمريكي لبلادهم. هذا حق مقدس، ولا أدري لماذا يأخذون منا هذا الحق، مع أن أوروبا قاومت فيما قبل. فرنسا بالتحديد قاومت الاحتلال النازي لبلادها، وأمريكا من قبلها حاربت الاحتلال البريطاني أيضا. فلماذا يأخذون منا هذا الحق؟ لقد نسوا، أو حتى أنهم تناسوا. تتحدث في بديهيات الكل يعرفها ومؤمن بها، ولم يكن هذا سؤالي. فهمت سؤالك. تقصد أسلوب المقاومة والجهاد والعمليات التفجيرية. طبعا. وبقناعتي لا يلزمني أحد ولا ألزم أحدا. وما هي قناعتك يا أستاذ حسام؟ قناعتي يا ست بشرى، إن وقعت عملية ما ضد قوة احتلال، وبغض النظر عن السلاح المستخدم فيها، فإنني أؤيدها. لكن إن قتل في هذه العملية ولو شخص واحد، أقصد شخصا واحدا من المواطنين الأبرياء، فإن هذا الشخص الذي قتل يجعلني أدين العملية، لأنها انحرفت عن مشروعيتها وعن هدفها. فما بالك إن كانت بالأساس تستهدف مواطنين أبرياء من أهل البلد؟ ولكن يا حسام، المتفجرات عمليات لا تفرق. يا عادل، العمى عمى القلوب والنفوس والعقول. غريب أنك تقول هذا بعدما حدثتني به عما تعرضت له ودفعك للرجوع إلى هنا. التجربة إما أن تدفعك إلى اليقظة أو إلى الغفلة، إما أن تفتح عقلك أو تغلقه. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا تخافي، نعرف أنك قد تعرضت إلى تجربة قاسية، صرت تشكين وتخافين من كل شيء. فعلا، وما هو المطلوب؟ لا نطيل، إنما أنا حامل أمانة. هل تريد شيئا آخر؟ يمكنني أن أتأخر. لا، شكرا بالنسبة لي، لكن غدا طوال الوقت في غرفة الكنترول لتلقي الأسئلة. بالطبع. مع السلامة. أنا باقي معك أستاذ رشيد. تفضل. هل تعيشين وحدك في هذه الدار؟ لماذا تسأل؟ يعني بالنظر لحالتك. أنا بخير. الآن أنا التي تسأل، فلا تجيبني بسؤال من أنت وما هذه الأشياء. أما أنا فكما قلت لك حامل أمانة، وقد لا ترينني مرة أخرى، فلا تهتمي لأمري. أما هذه الأشياء فبعض المؤونة من جهة ما، أقصد جمعية غايتها الخير والمعروف والبر والإحسان، وهذا بعض المال. هل تراني صرت أستحق الشفقة والإحسان؟ لا، المعذرة، ولكن ألمت بك مصيبة ووقعت في ضائقة، ولن تغفل عيوننا عنك. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نشد أزر بعضنا بعضا، خاصة في الملمات، وأن المسلم للمسلم كالبنيان المرصوص. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. أنا لا أشكو ولا أشتكي، فخذ هذه الأشياء معك. لكن قبل أن تخرج قل لي، هل الذي قتل أولادي كان مسلما؟ وهل الذين دفعوه للقتل كانوا مسلمين؟ خذ هذه الأشياء معك. أود البقاء معكم، فلم أسعد منذ زمن بمثل هذه الجلسة والحديث، ولكن علي الذهاب. حسام، يجب أن نلتقي. بالتأكيد. إلى اللقاء. إلى اللقاء.
عفوا يا عادل، قبل أن تذهب أريدك في أمر. تفضل. عن إذنكم. تفضل. ما هذا؟ هند؟ ما بك؟ ماذا حدث؟ قولي لي. لا تسأليني لأنني لا أعرف. هند، خذي هذه الأشياء من هنا، ولا تسأليني مرة ثانية لأنني لا أعرف. كان يبحث ويسأل عنك. لا أعرف ماذا يريد مني، وكنت قد تصادمت معه. اسمع يا عادل، لا يحق لي أن أتدخل في قناعاتك، ولست أناقشها هنا، ولكن من واجبي أن أنبهك. لقد تعرضت لتجربة لا أريد أن أدخل في تفاصيلها، ولكن ما أنبهك إليه هو أنه توجد جماعات قد تحاول أن تستغل ما تعرضت له وتستدرجك وتؤثر عليك وعلى تفكيرك. أنا لا أتحدث عن جماعة بعينها، فهم غامضون بالنسبة لي، لكن بعضهم يحاول أن يصطاد في الماء العكر، خاصة بين الشباب، وقد يروا فيك بعدما مررت به صيدا سهلا. لذا فإني أحذرك في أن تدفع وراء فكر مضلل إلى أعمال لا أعرف بماذا أصفها. شكرا لاهتمامك دكتور، ولكن يبدو أنك لا تثق بي كفاية، وتعتقد أن ما مررت به قد أثر بي. صحيح أنه أثر بي تأثيرا عميقا، ولكن باتجاه إيجابي وليس سلبي. ربما لا يحق لي أن أتحدث مع أحد طلابي خارج إطار الصرح الأكاديمي، لكن ما دمت وجدتك هنا في بيتي فإني أتحدث إذن كما أحدث أهل بيتي. شكرا لك دكتور، أقدر لك كل هذا، وأرجو أن أكون عند حسن ظنك بي. تفضل. أنا التي أسأل الآن، ماذا يريدون مني؟ هل حقا صرت أستحق هذا الاهتمام والشفقة والصدقة والإحسان؟ أتعتقدين أن هذا الشخص جاء من أجل يعطيك المال أو بضعة أكياس؟ ماذا يريد إذن؟ اسمعي يا هند، قبل يومين وجدتك غاضبة ومضطربة، واليوم أراك في هذه الحالة. أنت لا تريدين أن تقولي لي ماذا يحدث معك أو بماذا تفكرين، ولكن أنت بينك وبين نفسك يجب أن تربطي بين ما حدث قبل يومين وما حدث اليوم. أنت يا وداد تخيفيني بدل أن تطمئنيني. إذن هنالك ما يخيف. ماذا يريدون مني بعد كل ما حدث؟ ماذا عندي بعد؟ عندما كنت مستقرة أنا وأطفالي لم يكن أحد من هؤلاء الذين لا أعرفهم يدق بابي. الآن ما الذي حدث؟ أنت لا تدركين ما الذي حدث. هند، في الماضي كنت امرأة وأم مع أولادها في بيتها، أما الآن فالوضع مختلف. أصبحت الآن قضية عامة. أنت رمز لما يحدث حولنا. أتدرين، قبل يومين كنا نتناقش في القناة بناء على اقتراح المدير أن نستضيفك في البرنامج لكي تتحدثي للناس عما حدث معك، ولكن الأستاذ رشيد عارض الفكرة. رمز لهذا المجتمع، رمز لما يحدث. ليأتوا إذن ليتخلصوا من هذا الرمز العاجز المشوه، ليدفنوه ويتخلصوا منه. لن يتخلصوا منك. سأنظف المكان وأعود إليك. نعم يا عمتي. وعدتني يا حبيبتي أن تأخذيني إلى المطار لرؤية فرج،
لكننا لا نعرف متى سيأتي. إذا خذيني إلى هناك، أنام وأقوم وأبقى ليلا ونهارا إلى أن يأتي وأراه. طيب يا عمتي، غدا آخذك. ارتاحي ارتاحي. تسرعنا. بماذا؟ في عرض البرنامج الوثائقي عن أبي مصعب الزرقاوي، وكأننا كنا نتنبأ بنهايته، وها هو اليوم يتحدث وبنفسه بأنه في صحة جيدة وما زال يقوم بدوره. أنا من الأساس يا أستاذ كنت أشك بكل هذا الوضع الغامض. قل لي، ألم تقابله في أفغانستان؟ ليس هذا ما جئت من أجله. إذن؟ أريد أن ألغي من البرنامج فكرة الاتصالات والمداخلات عن طريق الهاتف. تحرم المشاهدين والجمهور من المشاركة في موضوع هام. لأنه موضوع هام، لا أريد أن يتشتت الموضوع وأن يدخل في البلبلة. البرنامج برنامجك، ولكني ما زلت أرى أن ظهور السيدة هند على الشاشة سيكون له أثر كبير. أثر على من؟ على الناس. والأثر عليها يا أستاذ. أراك تقرأ البيان. سأقرأه وأنا أصور الشريط. الحمد لله، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. لماذا أغفلت بداية الآية؟ وما بدايتها؟ أحقا لا تعرف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. إذن قررت وحزمت أمرك، سأخبرهم. انتظر. ما بك؟ لم يعد هناك وقت لاضطرابك وترددك. لست مضطربا ولا مترددا. لماذا إذن لا تريدني أن أخبرهم بعزمك؟ سيعلمون. لا أفهمك. ولن تفهم. لا أريد أن أكلم أحد. وداد، قلت أنكم فكرتم بأن أظهر في برنامج على الشاشة؟ بعضهم عارض وبعضهم وافق. أنا مستعدة. حقا؟ تظنون أنني سأرفض بسبب شكلي؟ لم نفكر بهذا. أو لأنني لا أريد أن أعرض نفسي لأكون مثارا للشفقة؟ لم نفكر بهذا أيضا، ولكن أنا أريد أن أسألك، لماذا تريدين أن تظهري على الشاشة وتتحدثي للناس؟ لم أكن أريد، وما كنت لأتحدث لو أن الأمر توقف علي وعلى ما أصابني، فقد بدأت أتعايش معه، ولكنهم يقتحمون علي عزلتي ويقحموني فيما لا أريد. كما قلت أنت، أصبحت الآن رمزا وموضوعا عاما. لا أريد أن أتحدث عن نفسي، فهذا لا يهم لأنه قد حدث، ولكنني أريد أن أتحدث عن الذين لم يشوهوا بعد، وعن الأطفال الذين لم يقتلوا، وعن الشباب الذين لم تشوه أفكارهم بعد. ولكن هل سأستطيع؟ هند، منذ ساعات وأنت على جلستك هذه، ما الذي يدور في رأسك؟ ألم تنم؟ كنت أستذكر آية من سورة المائدة. هذا ما يدور في رأسي. ما هي؟ قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. هؤلاء هم الذين يقتلون لفسادهم في الأرض. لا، ليس هذا المعنى، بل النهي عن القتل إن كانت غايته الإفساد في الأرض،
فلا تحرف معنا ما أنزله الله سبحانه. ما غايتك من هذا الأمر؟ لا غاية لي. سأقرأ البيان وأصور الشريط، سأقود السيارة. قابلتني بجفاء ونفور ورفضت كل ما حملته إليها، لكنني أبقيته وخرجت. والدار؟ أحسست أن لا أحد معها فيها، لكنني لست متأكدا. بل تأكد، لو كان معها أحد لما تركها وحدها وأنت هناك. ولكن لم أدرك بعد سبب اهتمامنا بهذه المرأة. ستدرك ذلك في حينه. اذهب الآن إلى بيت الخلية ولازم إخوانك فيه حتى تمام الأمر، ثم تأخذ الشريط المصور وتوصله كما تبين لك الخطة إلى قناة فضائية أو أكثر لعرضه. وإن رفضوا عرضه؟ توصله وحسب، لا شأن لك بقبوله أو رفضه. ثم لا أريد لأحد في هذه الأيام القليلة القادمة أن يأتي إلى هنا. حسنا، ولكن أين ستكون؟ يا غريب، كثرة الأسئلة تفسد الغاية والوسيلة، فاكتفي بما تعلم. ثم أريدك أن تقضي الوقت المتبقي مع الشابين، تشد أسرهما وتقوي عزيمتهما. إذن السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. رشيد وليلى يطمئنان عليك. قلت لهم أنني بخير؟ نعم. هل أنت جادة في استعدادك للظهور في البرنامج والحديث؟ لا، فما يفيد ظهوري إلا في استدرار الشفقة، وهذا ما لا أريده. ليتكلم من كان يقدر على التأثير في الناس بغير الشفقة. هند، سأضطر لتركك غدا طوال اليوم وربما لساعات طويلة في الليل. ما رأيك أن أحدث ليلى لتأتي وتبقى معك؟ لا، ليلى لديها أطفال، لا أريدها أن تتركهم وحدهم، وهي أصلا لا تستطيع أن تأتي بهم، لأنها تعرف بأن قدومهم قد يفرحني قليلا، ولكن بعدها أتألم أكثر. حسنا، سأحاول أن أتي باكرا بما يسمح لي عملي. لا عليك، أخطأت بأن فتحت الباب، لن أفتحه مرة أخرى لغريب، وأنت حين تحضرين المفتاح معك. هند، أنا لا أخشى عليك من هذا، بل أخشى بقائك وحيدة. علي أن أتعايش مع هذه الوحدة. اذهبي أنت للنوم. لا، لن أنام قبل أن تنامي. عادل، أهلا، مساء الخير. مساء الخير. أين أنت يا رجل؟ لم أرك منذ خروجك من السجن. لماذا لا تقول منذ الحادث فلا تذكر السجن؟ أنا أذكر ولا أنسى. أخبرني الوالد أنك رجعت إلى الجامعة. هو متلهف للخلاص من الجامعة ليدخل معترك الحياة والعمل. وحدثني أيضا عن المشاريع التي أعدها لك. ولم يحدثني عنها، ربما لأنني لست مهتما بها. عن إذنكما. تفضل تفضل. ما به؟ طيش الشباب يزول مع الأيام.
يا بني؟ ما بك؟ أصبحت لا تغادر الغرفة إلا نادرا. ولماذا أخرج؟ وإلى أين؟ لا تقنط من رحمة الله. لا أقنط من رحمة الله، بل من خلق الله الذين يحجبونها عني ويمنعون وصولي إليها. أستغفر الله، أستغفر الله. على الأقل يا بني لا تجلس وحيدا، فالهم يثقل بالوحدة. سأخرج الآن. في هذا الليل؟ وهل من فرق لمن هو مثلي بين ليل ونهار؟ وكيف تراه؟ عادل شاب عادي يعيش عمره وهو قريب من القلب. أنا أحسست بأنه شاب قلق وضائع تتجاذبه أفكار متضاربة. شأن معظم شبان هذا الجيل فقدوا اليقين بكل قضية وأحبطه الواقع الذي وقعوا فيه. بالنسبة لعادل ربما أيضا أثرت فيه الحياة التي يعيشها أبوه، رجل أعمال وثري وفر كل ما يحتاجه أي شاب، لذلك فقد الدافع والحافز، وبالأخص فقد التحدي في مواجهة الحياة التي سيدخلها بعد عام، أعني بعد التخرج. غريب هذا الوضع، الفقير يحبطه الفقر والغني يحبطه الغنى، ومن في الوسط ضائع في هذه المخاضة. بدأنا الحديث بأمر شخصي فقادته بشرى إلى قضية عامة. هل هناك أمر شخصي يا حسام لا يؤدي إلى وضع عام؟ معك حق يا ابنتي، تصبحان على خير. تصبح على خير يا أبي. وأنت هل ستنامين؟ وهل أفوت حوارا معك؟ رحاب، قد أتأخر لبعض الوقت. عندما رأيت المكان مقفلا استفزني ذلك. نعم، يوجد من يساعدني. أفضل أن أفتحه غدا بدل بعد غد عندما ننتهي. مع السلامة. أنا أيضا بشوق إليه مثلك. وعدتك سنذهب إلى المطار. أين حسن؟ نائم في غرفتي. يا حسرتي عليه، لا يعرف أباه ولا أبوه يعرفه. تركه صغيرا رضيعا على صدرك. عمتي، إن لم تنامي ستتعبين غدا. هيا إلى النوم، هيا. أتعب؟ تقولين أتعب؟ كل تعب السنين وحرقة القلب تذهب عندما يرجع فرج. عندها أعود صغيرة صبية أكثر نشاطا وهمة منك. إذا كانت قضية عادل نجم الدين آخر قضية تعمل بها. لم تكن آخر قضية، بل كانت هي القضية الوحيدة التي أعمل بها. والآن تبحث عن عمل. أبحث عن شبح يختفي كلما اقتربت منه. ليتني أستطيع المساعدة. بماذا تساعد؟ أنت هنا بحاجة إلى طباخ وأنا لا أعرف بالطبخ، وبحاجة إلى نادل وأعرف بأنني لن أكون نادلا جيدا يوما ما. لماذا لا يرد لك عادل معروفك؟ لأنني لم أقدم له معروفا، فقط كنت أقوم بعملي. اسمع، إن كنت تتحرج من أن تذهب إليه وكأنك تطالبه بدين، لا عليك. عندما يأتي إلى هنا سأحدثه بشأنك. شكرا لك. بعد أن ينطلق بالسيارتين يريدكم الأمير أن تخلوا هذا المكان لحين من الزمن. يذهب كل منكم إلى داره، ومن لا دار له يجد مكانا يبقى فيه لفترة
اتقاء من أي مداهمة قد تحدث. لا عليك، فهم لا يعرفون هذا المكان. علينا بالحيطة والحذر. هل الشابان مستعدان؟ دعهما الآن، فهما نائمان. قلقت فأقلقتني معك. لا تنكر ما في نفسك ويقلقك. إن لم تنم لن تقدر غدا أن تتحكم بنفسك ولا بالسيارة. اليقظة هي التي تساعدك على التحكم. كم بقي وقت للنهار؟ لا أدري، كأننا معزولون عن الوقت والزمن. الساعة، أقصد الساعة. 4 ساعات، 5 ساعات، كم؟ الساعة لم تعد تدل على زماننا نحن. ساعتنا ليست هذه الساعة. توترك هذا يجعلك تهذي. أهدي؟ ألا تشتاق لأهلك؟ لا، لا، شوقي كله لما هو فوق هذه الدنيا. بشرى، دعينا من هذا أرجوك. إما أنك نعست أو مللت أو وضعتك في زاوية حرجة لا تستطيع أن تخرج منها، وهذا الأرجح. لا أنكر بأنك قد فاجأتني بالقدرة والجلد على الحوار. لماذا تفاجؤون بقدرة أي امرأة أو فتاة على مواجهة أي شيء؟ وكأنه أمر استثنائي ليس لنا. بشرى، لا تستغلي تعبي ونعاسي وتحرفين في الرواية التي ذكرتها. اذهب للنوم، أشفقت عليك. لنا جولات أخرى. متى نذهب إلى المطار؟ لم نتأكد بعد بأنه سيأتي يا عمتي. سيأتي، أنا متأكدة أنه سيأتي. كلما أغمضت عيني أراه أمامي وقلبي يدق. هل يكذب قلب الأم يا زهرة؟ طبعا لا. طيب، سأرى كيف نستطيع أن نذهب وأستعد. أبي يسألك إن كنت ستذهب معه إلى الجامعة. لم أنم جيدا، ما زلت متعبا. ثم ما هذا النشاط بعد كل السهر والنقاش؟ هل ستخرجين؟ ألم أقل لك بأننا أكثر قدرة وتحملا ونشاطا؟ أريدك منذ الغد أن تذهب إلى الجامعة وتبقى فيها أطول فترة ممكنة، واحرص على أن يراك أكبر عدد هناك، ولا تنسى ما أوصيتك به بشأن عادل. وإن اقتضى الأمر الاتصال بك؟ لا أحد يتصل بي أو يسعى لرؤيتي. السيارة جاهزة؟ جاهزة. هل أحببت؟ طبعا أحببت. أقصد فتاة. كنت أفكر بالزواج إلى أن هدانا الله إلى ما هو خير منه. أما أنا فقد أحببت. ما زلت أشتاق لرؤيتها. لن أراها ولن تراني. حقا تفكر الفتاة وتشتاق إليها وقد وعدت بخير من هذا؟ ألهذا كنت مترددا؟ لا. من أجل فتاة؟ ليس. اللهم نعوذ بك من غواية الدنيا. هيا كي لا نتأخر. هيا.
هل الكاميرا جاهزة؟ أرجو أن يكونوا هم جاهزون. على بركة الله. لماذا نغطي وجوهنا ونخفيها ما دمنا لن نرى بعدها؟ إن رأوا وجوهكم عرفوكم، ويعلنون إلى من يعرفوكم، يأخذونهم للتحقيق، ولا ندري ما تكون نتيجة ذلك. أنت تقرأ البيان وأنت تمسك بالسلاح إلى جانبه. سلاح؟ ولماذا السلاح؟ ما دمنا لن نستخدمه. للدلالة. هل يستخدم سيف؟ فدلالته ومغزاه أعمق. فكرة صائبة. بحثت عنك وسألت ولكنك كنت متغيبا. ماذا تريد مني؟ أولا أهنئك بالسلامة، وثانيا كان بيننا حديث وانقطع. قطعه ذلك الحادث، أقصد الجريمة التي ارتكبوها وألصقوها ظلما بك. لا أذكر أن ما كان بيننا حديثا، بل صداما بعد استفزازك للدكتور جواد. هذا الدكتور وغيره يسممون عقولكم. أنت لست طالبا بالجامعة. دور العلم لا تغلق أبوابها بوجه أحد. هكذا كانت المساجد في عهد الإسلام الحقيقي. أما المدارس والجامعات اليوم ما أدخل عليها من أضاليل وأباطيل فأمرها يختلف. اسمع، لا أريد أن أخوض في هذا الجدال، فلدي محاضرة. ماذا تريد؟ الجريمة التي ارتكبوها وألصقوها ظلما بك. لم يلصقوها بي، فعندما تبين أن لا علاقة لي بها أطلقوني، وقد نسيته. لا يجب عليك أن تنساها دون أن تعلم من كان وراء ارتكابها. سيظهر. أتعتقد بأنه لم يظهر بعد؟ بالنسبة لي لا. أتكن بسيطا ساذجا. لا تكلمني بهذه اللهجة. أعتذر، ولكن ألا تدرك بأن أجهزة الأمن هي التي قامت بقتله؟ إنهم هكذا يتصيدون المجاهدين ثم يبحثون عن من يلصقون التهمة به، وقد وجدوك. ولكن حين تبين لهم من تكون ومن أباك أطلقوا سراحك. من أنا ومن أبي ليكون لنا هذه الحظوة والميزة؟ حقا لا تعلم بأن أباك من كبار المتعاونين مع السلطة الفاسدة وأجهزتها؟ أبي تاجر، ويحق له أن يتعامل مع من يشاء. نعم، ولكن ليس بتزويد الأجهزة بالأسلحة وأدوات التعذيب. ثم هل كنت تعتقد بأنه سيكون على مثل هذا الثراء لو لم يكن يقوم بأعمال لا ترضي الله ولا ترضي الضمير؟ كفاك فقد تماديت. هذا فيض من غيظ، فاسمع. لا أريد أن أسمع. النعيم الذي تتقلب فيه زائل، والمال الذي يكدسه أبوك وتنعم أنت ببعضه مدنس وحرام. أنت تأكل من مال حرام يا عادل، فكأنك تأكل نارا في بطنك، ولكن جهنم أكثر هولا وأشد عذابا. هذا جيد. المهم أن يعرض على الناس. والآن دور بدر الدين. هيا يا عبد الحق. هذا سؤال خارج عن موضوع وسياق الحلقة يا وداد. رأيه جانبا. آسف للمقاطعة.
أهلا عماد. ماذا؟ المعتقل السابق في معسكر غوانتنامو سيصل اليوم. أفكر بالذهاب إلى المطار لإجراء حديث معه حال وصوله. في مثل هذه الحالة كما أعرف لا يسمح له بالتحدث إلى وسائل الإعلام، لأن الصليب الأحمر يسلمه مباشرة إلى الأجهزة الأمنية. أحاول أرابط أنا والمصور، فإن استطعت كان بها، وإن لم أستطع أكون حاولت. موافق. هل لديك أسئلة معينة أطرحها عليه؟ لا. قد نفكر بإجراء لقاء مطول معه في وقت لاحق، فأنا أعرف قصته وقصة اعتقاله. اجتهد حسب الظرف يا عماد. حسن. وداد، أعيدي ترتيب الأسئلة بما ينسجم مع موضوع الحلقة. ها؟ ما به؟ نعم. في وسط النهار؟ لم ينم منذ يومين، فانهارت قواه. غفى. أرجو أن تكون الغرفة مطلة على منظر جميل، فأنا قادم للراحة. شكرا. ابني فرج!